شحوالكم، اخباركم، اموركم، حياتكم، دنيتكم؟ اليوم وياكم الجزء الثالث من يوميات وسلسلة يوميات واحد عراقي من ماينكرافت. الحلقة اليوم diamond. شوفوا شباب، خلف الكواليس، والله خاف تقولوا لي جبت من ال game mode. كله جمعته وتعبت عليه تعب مو طبيعي. بالليل بالثنتين، بالوحدة بالزيت خلصت، بالثنتين جمعت ستاكين iron، كملت دروع كاملات iron وادوات iron وخبز وش اسمه. رادنا الحلقة الجاية ان شاء الله راح نسوي مزرعة يعني مال ابقار وخرفان وكذا، اوتوماتيكية. اوتوماتيكية حسب، ما اريد اسوي اوتوماتيكية. اليوم diamond، اليوم بس diamond. انا بدي اسوي بوابة ال Nether شباب هناك. خلينا نشوف كم بوابة ال Nether، شو شايفيها؟ سلمان ولازم اجيب الاكل اللي يحبه. شباب مو مشكلة يعني، اذا ما لقينا مكان هاي يعني عادي. شوفوا هذيك البوابة بس مو كاملة، بس بلوكتين. كذب سلمان، انت تتدلل. بلا نقطع نفس الخطأ. تعال خلينا نجيب crafting table وستكات، ما نريد. هذا شو اسمه طاهر والجايبون دولة. مهم. تسلم طاهر تسلم، جبت وياك المشروب اللي قلت لك عليه. مهم. إيه جبته، بعد محتاج شيء؟ لا تسلم. فشباب راح اجيب فرن واجيكم من البيت سريع. لا فرن عادي جوا نصنع شنو. يلا نطلع الاكل وناكل. يلا خل نطلع الاكل وناكل. ننزل جوا شباب، راح انزل بالسالب 53. نبدي هاي نفسها مشمعة ما ادري. المهم خل نكمل. راح انزل واجيكم شباب. جاي انزل ولقيت هاي هنا. فشباب لقيت صندوق. ويلي بطل. زين باقي ما نريده. دومك حاضر بالشدات وهون المحل مثله، دومك تحضر بالشدات وهون المحل مثله، دومك تحضر بالشدات. هاي المن ترمي تخبرني سيدي، يا وين هوشك؟ وانت لك علاقه بالهوشه، دول تشوف يهوشون حتى تعطيهم فلوس. اسف سيدي اسف. ما اعرف وين جايها وياك، تحكي ترقص. سيدي والله اسف، بعد ما شنو اسفين؟ ذاك اليوم اللي توكلنا قنابل وانت تسوي فوق راسي تبقى قدامي. سيدي والله اسف. طب لقينا من هاي. نريد بعد صندوق. ايش رايك مني؟ نريدك تحل لنا المشكله وكلنا عليك. صار تتدللون ان شاء الله، باكر اجيب جماعه ويسوونها لكم. تعجب هاي، جيب هاي. تتدلل. والنعم لك استاذ ماطر وانت ابو الكرم. يلا طاهر. يا خلنا ننزل شباب، راح اكمل نزول واجيكم. وحضر السياره. شباب ما لقيت diamond، دورت هواية فانسحبت. انا بس اريد 3 دايموندات. انا طب لل Nether، نشق ال Nether شق ونطلع. المهم ما لقينا، راح ندور كوف احسن افضل. بابا هم يعطونا اكل في العراق مثل هنا؟ اي ماما يعطونكم. يلا حنطير. ما اقدر ندور بلابل احسن. لا اصبر احسن نجي. وين نجي؟ صار ساعة نقدر ولا. دقيقة. حياوي لأني مشروع ارميه لا شركة. تمام راح ارميه. يلا طارق خلنا ناخذ قبل لا يجي. يلا بكره. ها ماما تقولين العراقي يطول الاكل وكلوني. ماما مو عبالي تتركون في وقت، عبالي اكو قانون يحميكم. كيف حياوي؟ لان ثلاثة مرجع. طارق عبالك جرانا قناص. يلا خلنا ناخذهم ونروح نبيعهم بالسوق. يلا خلينا نبيعهم ونرجع الصين. هاي الطيور، هاي الطيور، طيور للبيع، طيور للبيع، هاي الطيور، تعالوا اشتروا. تعالوا نبيع الواحد ب10. تمام حياوي تمام. هاي الطيور، هاي الطيور، طيور للبيع، هاي الطيور الحرة، تعالوا اشتروا. السلام عليكم. وعليكم السلام. لأن الطيور بسعرها الواحد ب10. أنا مع مين؟ خلينا ناخذ 25,000. يلا مو مشكلة، أخذهم 25,000 وبالعافية عليك. أحشاش بلابل ما عندكم؟ باكر ندور أحشاش بلابل ونجيب لك. تمام انتظركم، يلا انطيني طيور خليني أروح. تمام أخوي راح أعطيك إياهن. هاي الطيور خذهن وبالعافية عليك. هذا حسام وين صار؟ شو تأخر؟ خلي خابره خالتين، صار 20 سنة وين وين؟ ها بشر وين وصلت؟ اي انا هذا تعال. تمام شفتك جاي. هلا فيك هلا. اي هذا اجل، الحمد لله وشكرا. السلام عليكم. وعليكم السلام، الحمد لله على السلامة. ها شباب نسيناكم. متى باللعب ونسيتكم، ف راح نلعب فرجة. يلا تقدم تقدم. شباب diamond لقيت. الله اكبر. diamond كون 3 قطع. هلا ابوي وعده سجلها تاريخ اول مرة بسلسلة يوميات واحد عراقي. سجلها 5. شباب خلصنا عشان شنو؟ انت تعرف تبني؟ شرايط للبنيان هسه ابني لك المنطقة كلها. يعني اشتغل حبوب براسه. اي اشتغل، بس ما عندك بنيان قول. السلام عليكم. وعليكم السلام. هاي ليش شايفين الشارع؟ اريد اعبر. ولا تريد تعبر؟ اي اريد اعبر منك. نروح منا لا تكسر الشارع على راسك. ها اخوي بس لا تتحرك. هاي ايش خويا هذا هذا خلي بالخطة والخطه لا ما يروح منا. خويا روح منا روح. لون يمكن مخافي، خلني اروح احسن لي. كده كان الخط طلع. غير نفس الحمام. ما هذا الشيء يلا خلينا ندخل حتى نبني. شلونك طاهر؟ هلا شعلان هلا. اقول لك دول جيران جدا جايين المنطقة مالتنا. ايش يحسون؟ هسه نروح انا ابو حياوي نرحب بيهم ونسلم عليهم. لا طاهر انا ما اروح لهم. ليش ما تروح؟ انت روح شوفهم وسلم عليهم. انا ما اروح. تمام مو مشكلة، لا تروح ويانا، بس وصلنا الحيوي حتى نروح انا ونسلم عليهم. يلا امشي. صب عرق من طيني خلي اشرب. ما في خلاص. معودين. انت شربت.